السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نصايب معكم واحد الحوت، ها هو الشطون، هو غنديرو غير ب la sauce، كيجي زوين وبنين وخفيف. غنديرو بهاد cerise بحال هكا، نحطها تسلق، ندير لها واحد شوية ديال الماء، نحطها تسلق، ندير بها la sauce، كيجي زوين هاد الطويجن، خفيف ظريف. نتمنى يعجبكم، تبعوا معايا الطريقة حتى الاخر ان شاء الله. ان شاء الله غادي نبداو المقادير. ها هي ال cerise مطيشه الصغيره، هي فاش طحنتها كي جات، طحنتها غير في الطحانه اليدويه، كتجي زوينه. صافي، هي اللي غنصايب بها هاد la sauce. ندير واحد شوية هنا في الطاجين، كتجي زوينة احسن ما ديري هاد الحك لا والو. صافي، كندير غير القياس هكا، كنقص واحد شوية جاتني. صافي، وكنديروا المقادير. عندي هنايا شوية الكمون، سكينجبير، الخرقوم، واحد شوية ديال العطريه نتاع الحوت، شوية ديال البزار، شوية المليحه. خويا هادشي كامل. كندير هنا القزبر المعدنوس والثومه مطبوخين. صافي، بلا ما نبقاو التوابل بزاف. صافي، كنخليها الشريميله هكا حتى كتشحر مزيان، بعد غندير فوق من هذاك الحوت. نزيد درت شوية ديال الزيت، ها واحد شوية. صافي، كنخلي هاد la sauce تشحر مزيان بهاد الطريه، غادي نرجعو ان شاء الله. ها هي la sauce تشحرات لينا بحال هكا، شوفوا كيبقى فيها لا ماء لا والو، جمعات هكا. صافي، هنا غنستفو فيها هاد الحوت. هاد الحوت هو هذا، حيد له هاد الشوك مرة بحال هكا، خليته. شوفوا هكا كنستفو، ما نديرو لا عطريه لا حتى حاجة، نخليه هكا. هاد la sauce فيها كلشي، انا نوريكم كيفاش نتوما كتستفو بحال هكا. كيجي رائع هاد الطواجن، كيجي خفيف. كنزيدو حتى اضافات. ايوا نديرو نستف هكا، ندير واحد شوية نتاع الخل من الفوق، كيعطي الخل واحد المذاق زوين. غادي ندير واحد شوية ديال البطاطا نزين بها من الفوق، نقليها. صافي، ومازال غادي يطلق الماء ديالو هاد الحوت. صراحة كيجي تشبعش منه، نتمنى تجربوه. اصلا هذا ما كيكونش فيه الشوك. غنزيد كندير هاد الخل، هذا الخل الابيض، كنديرها واحد قطيره هكا من الفوق. صافي، وكنغطي الطاجين ديالي نخليه يطيب. هذا هو الطاجين، شوفوا كي جا يا سلام، متشبعوش منه معلك. غادي ندير فوق منه هاد البطاطا مكعبات قليتها هكا، كتجي حتى هي كتعطي واحد المذاق مع هاد الحوت كيجي زوين. غادي نديرها هكا من الفوق بحال هكا. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، لا عجبكم بارطاجيو مع الحباب والصحاب. والسلام عليكم.